تكلمنا على تعدد الزوجات، نقولوا يعني كجزائريين راهي مراة وحده ما راناش قادرين باش نشدوها، راهم يطلقوا، نروحوا نزيدوا نعددوا، ما راناش نعددوا، رانا نهربوا من الواقع. لان المراة وشنو هو l'objectif تاعها؟ تاسيس اسره، ماشي تزوج. معناتها est-ce que ولادك راح تخرجهم bien؟ رانا نعيشوا معاناة التربيه، رانا نعيشوا الطلاق. لهذا احنا آفة الطلاق منين جات؟ لان الراجل même كي يتزوج ما يعرفش المراة، وهذا اكبر خطا انا تكلمت عليه. الراجل لازم يعرف المراة والمراة لازم تعرف الراجل، ما تشريش صندوق مغلوق. احنا ما نقولوش باللي كاع النساء ماشي ملاح ولا الرجال، حتى بعض الرجال ما راهمش عندهم حاجات تسمى يعني ما راهمش مهيئين انهم يتزوجوا. عيش كي باباك اللي تزوج مراة واحدة وقدر باش يرد يعني vraiment يربيهم ويكبرهم. هاد العبسه تاع هذه جات من دبي، من هذوك صحاب المال اللي ما عندهمش واش يديروا. عجل المال هو اللي تعدد الزوجه. الراجل يدخلوا شوية دراهم يقول لك نبدل. علاش يبدل؟ parce que première des choses لازم نفهموا حاجة، الراجل واحد الا حب مراة ولا قدر يعيش مع مراة راه مليح. ما عندناش زوج قلوب، هي c'est vrai في الدين مسموحه، لكن ما يقدرش يعدل بيناتهم. ولادو ما يحبهمش كيف كيف. واحد يسلم وعنده طفل يحبه، والطفله يقول لها بالك ما يعطيهاش واش لازم. لهذا احنا نقولوا تربيه النشئيه حاجة صعيبة، ما جايش سهلة. ونزيد نقولوا حاجة واحدة اخرى، كي تعدد الزوجات تقدر تربيهم، بعد تبدا تقول الدولة. احنا المشكل تاعنا راه التربيه، l'éducation. nous avons un problème تاع التربيه. دراري صغار رانا نشوفوا فيهم افات اجتماعية دخلوا. احنا لازم نديروا حل. كاين حاجة تسمى لغة البديل. احنا كجزائريين نقولوا ان يعني vraiment التربية تاع النش هي الصح، ماشي الصح كي تضرب له لبسه. est-ce que كاين فيه كما يقولوا عنده المستوى، est-ce que راه يطلع. لهذا احنا نقولوا même الجزائريين، انا كجزائري كي تدي مراة لازم تحبها، ما تحشمش كلمة تحبها. تحبها معناتها عندها مواصفات، من بينها يقول لك تنكح المراة لدينها وحسبها ونسبها، ماشي تروح تجيب لي مانكا. الزين ما يبني دار. واقول اكبر حاجة تكون عند الانسان هي الانسانية، parce que الانسانية وش فيها؟ علاه باباك ما طلقش؟ parce que كان انسان ورفد المراة تاعو ورفداتو، ça veut dire كي يكبر تكمل معاه. donc واش راه كاين؟ كاين حاجة تسمى la vengeance. الراجل كي يضرب مرته، انا نقول لكم الافات واش يصرى، غير تكبر طيح له l'occasion، غير يمرض تكمل عليه. لهذا احنا نقولوا والله العظيم بالك كان ينقصر يقولوا هذا راه يهدر برك. انا راني نقصر لكم على حاجة تسمى المفاهمه. معليش خويا. وكي تروح تخطب، انا نطلب للشباب ما تكريش طوموبيل تاع 3 مليار، دي العقلية الاصلية تاعك، ما راكش عايش في فيلم مدبلج. لان الواقع تاع الزواج لازم تبدل même انت العقلية ديالك. وانا اقول لكل الزواج يعني كما يقولوا اللي راح يكونوا على زواج، نقول كاين نساء ما شاء الله وكاين رجال ما شاء الله، لكن الاختيار ما تهوروش.